لما نعطي هذا المال لجل يرزق منه، هو ياخذ نصيبه ويرزق الناس ويرزق المحتاج ويرزق اللي عاني، اللي بيجي معاني يبى منه دعم ولا يبى منه اخذ باليد. هذا صحيح الله سبحانه وتعالى بيخفض واحد مليارات وبيترك الاخرين. هذا من خلقه وهذا من خلقه، هذا خلقهم الله مثل. ولكن يجب ان نشوف يرزقهم من شتى طرق، يرزقهم باعطاء، يطلب منه محتاج يعطي، يطلب منه مديون يساعده. ما حد يخجل يطلب، لكنه يعرف هيلاك الناس وكيف قايله معيشته، فيشيل له ويسد حاجته.